البنات، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير بخير ان شاء الله، بصحة جيده، عواشر مبروكه باش ما كتمناو ان شاء الله. اليوم عندي حصة جديدة ان شاء الله، غنبدا معكم واحد القميص بالعقيق، قميص جوهره في البيض بالعقيق، غادي تخدم كله بالعقيق ان شاء الله. والعقيق هو هذا، هادو هما الحبيبات العقيق اللي كنخدمو بهم. هذا كيكون ديك العقيق، شتي داك العقيق اللي كيكون مكور وفيه الصقلي من الداخل. خصك ديما الخيط يكون مبروم على جوج الشعرات، والبرا رقيقه، البرا ديال العقيق راه معروفة بالخيط الشعر على جوج. بسم الله على بركة الله نبداو. من بعد ما بنيت الغراز، بنيت هنا 1 2 3 4 5. بسم الله على بركة الله كنخدمو 1 2، بسم الله. هنا غنديرو كوزه صغيرة ديال 5. نتمنى تكون الرؤية واضحة. ملي خدمت 2 الغرزات، دابا غنبداو نفتحو الكوزه، نركب العقيق بحال هكا، وغادي نفوت واحد الغرزه نخدم في الغرزه الاخرى ان شاء الله بحال هكا. بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. والغرزات تكون متقونه بلا ما نوصيكم، تبارك الله راكم نتوما كتعرفوا كلشي باش تجي الخدمة متقونه. دابا حنا كنزيدو في الجناب، هاد الزواقه كتهز 33 غرزه ان شاء الله. جوج كنخدمو هنا هدا العقيقة، تنخدمو غرزه من الفوق، عاود نجي هنايا عاود في ديك الغرزه ديال العقيقة نخدم وحده من التحت بحال هكا. نتمنى الرؤية تكون واضحة البنات. كنهبط نعمر جوج الغريزات ديالي اللي خليت قبيلة، 1 2. دابا راه حنا كنزيدو نشد في الثوب بحال هكا ونتق بيدي، وما نخدمش هنا، خصني نخدم هنا باش نبقى نزيد. دابا عندي 1، عاود غنخدم 2، وغادي نركب عاود العقيقة. دائما كنخليو جوج غرزات خاويين في الجناب نتوما البنات. ركبت العقيق، نخدم فوق ديك العقيقة الخيط اللي فوق منها غادي نخدم فوق منه غرزه ونجمع يديا شوية، عاود نركب عقيقة اخرى. عاود نفوت واحد الغرزه اللي حداها هنايا، نفوت وحده وغادي نخدم في التالية. ملي نخدم نحاول نجمع يدي شوية باش ما تجينيش خدمة عوجه. نخدم 1 ونخدم 2 غريزات ديالي عاوتاني، وحده الثانية، بحال هكا. غنشد في الثوب، ملي غنشد في الثوب ما غنخدمش هنا، غادي نخدم في هذيك الجدر ديال اللي شديت فيه ديال الثوب باش كنزيد. حنا دابا غاديين وكنزيدو 1 2 غرزات ديالي، ونجي عاوتاني هنايا الفوق ديال الشعرة اللي فيها العقيقة، نجي الفوق ديالها غادي نخدم غرزه، وغادي نجي عاوتاني من التحت ندوز البرا من التحت، ندوز الخيط عاوتاني من التحت ونخدم غرزه اخرى. احنا خلفنا الغرز ديالنا، ونجي عاوتاني هنا نخدم عاوتاني غرزه، ونجي هنا عاوتاني. ونخدم غرزة. واحد، جوج غرز ديالنا عاوتاني هما هادو، ونجي عاوتاني نهز الثوب، نهز الثوب، نخدم عاوتاني. حنا زدنا غرزة أخرى عاوتاني. واحد، جوج، ونركبو عاوتاني واحد العقيقة. دابا هاد الكوزة كاملة غتكون عقيقة إن شاء الله. هكا نخدمو عاوتاني، نهزو هاد الخيط وغادي نخدمو واحد، الغرزة الثانية في الوسط، نجمعو يدينا وعاوتاني نهزو الخيط ديال هاد العقيقة عاوتاني هو الثالثة. إذا دابا عندنا ثلاثة د الغرزات، ودابا غنركبو عقيقة عاوتاني. نتمنى تكون الرؤية واضحة البنات، الله يوفقكم الجميع. وغنفوت وحدة خاوية وغادي نخدم هنايا. نخدم حداها عاوتاني غرزة أخرى. نشدو الثوب عاود نزيد غرزة ديالي اللي كان نزيد في الثوب، زدتها من الفوق. نخدم واحد، جوج غرزات ديالنا، نعاود نشدو نديرو غرزة الفوق، نديرو غرزة عاوتاني لتحت، ونخدمو عاوتاني واحد، جوج، نخدمو فوق، نخدمو عاوتاني لتحت. هكا نحاولو نبقاو نزيرو يدينا. البنات دابا ملي خدمنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، كنخدمو واحد العقدة فوق هاد العقيقة وكنركبو عقيقة أخرى. دابا غادي نفتحو كوزة وحدة أخرى عاوتاني بحال هكا هكا، وغادي نخدمو، غادي نخلي وحدة وغادي نخدم هنايا. ملي وصلت تما نخلي غرزة خاوية ونركب عقيقة عاوتاني. دابا هادي غنبداو نسدوها ونحلو وحدة هنا وحدة هنا في الجناب. وحدة كتسد وحدة كتحل. هانتوما البنات ركبوا عاوتاني عقيقة. دابا حنا نحلو الكوزات اللي في الجناب، نخليو وحدة خاوية ونخدمو جوج وينات ديالنا، جوج غرزات ديالنا بحال هكا، جوج. غنشد الثوب غادي نزيد غرزة ديالي نخدم الثانية هي جوج ديالي، وعاوتاني غنشد الخيط اللي فيه العقيقة من الفوق ونشد من التحت بحال هكا، عاود هكا. عاود نشد من التحت ونعمر عاوتاني هنايا الغرز ديالي جوج. هانتوما البنات، نتمنى تكون الرؤية واضحة. كيف ما سدينا هاد الكوزه هادي حلينا جوج كوزات حدا وحنا غاديين تنوصلوا لهنا. ما عرفتش غتجي من كوزه 3 ولا 4 ولا 5 اللي غيجيو على حساب 33 غرزه، ما عرفتش شحال غيجيو. غتطلع كلها هكا جاكار ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونبدا معكم عاوتاني، نتلاقاو في حصة جديدة عاوتاني من هاد القميص ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنى تكون الرؤية واضحة ومفهومه. ورا الخيط اللي درت برمتو على جوج، جا شوية ضعيف الخيط، حيت خص ضروري الا بغيت تخدمي الحقيقي يكون الخيط شعره على جوج. نتمنى لكم التوفيق، ما تنساوش ديروا abonner البنات باش يوصلكم الجديد، ونتلاقاو في حصة جديدة ان شاء الله. اللهم يسر.